السلام البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. فرحانه بتواجدي معكم فيديو جديد. فيديو اللي كنت باغا نطورنيه لكم ولا بدا، وجالسه وكنتعكز كل نهار، ولكن ماشي مشكل، جا الوقت باش نديرو. ملي سافرت هذا العام ما درتش لكم فلوغ، ولكن قررت ان ناخذ كاع لي زانستا ستوري اللي كنت بوستيت لكم ونحطهم لكم هنايا في هذا الفيديو اللي كنعاود لكم فيها على السفر ديالي. الا بغيتو تشتركوا معايا في الانستغرام ديالي ساهل، كتمشيو على هذا الكونت انستغرام اللي هو زي بيوتي وكتواصلوا معايا. بطبيعه الحال كتشوفوا لي زانستا ستوري اللي كنحط لكم التصاور ديال الاوتفيت ولي زيدي اللي كنقترح لكم كل نهار في الانستغرام ديالي. دابا غادي نبداو تو سويت ونعاود لكم السفر ديالي كيداز. اول حاجه الصراحه السفر بدا زوين، وكاع وصلوني واحد لي برودوي اللي كنت غادي نحتاج ليهم بزاف في هذا الصيف. So merci Nivea Maroc d'avoir pensé à moi au bon moment, parce que vraiment كل ما وصلونيش اليوم ما كنتش غادي ناخذهم، ما غاديش ندوز بهم الصيف. لا j'embarque le tout avec moi en voyage. Yes. مورا ما وصلوني لي برودوي جمعتهم في الفاليزه ديالي، مشيت انا بسلامتي للمطار وكتبت let go. ركبت في لافيون فرحانه نوصل، وتلاقيت بأون ابوني حتى انا في وسط لافيون وتصورت معاها. شي فيلتر صحيح هنايا، هاد لا لوميير ديال الطياره هي هنا ديال لا بيكس. حد الساعه كنت مازال فرحانه. Comme avec un filtre, ça va beaucoup mieux. Là, je suis cool, je suis bien, je peux vous parler et vous dire Inch'Allah, il lance le faire, je vous parler. Et je ne croyais pas si bien dire. إلا وصلت على خير. ما كنتش عارفه شنو كيتسناني. طلعنا وزدنا واحد نص ساعه في الطياره، والطياره ما باغاش ديكولي مزيان، اي جو لو سونت فريمون. الطياره بو بو دو 30 مينوت مازال ما قالولناش حيدوا دوك لي سانتور، ما طالعاش مزيان، غادا حويطه حويطه في التحت. فرانشمون انا كنت تخلعت، دونك الطياره غادا فريمون هابطه بزاف وانا تخلعت فريمون. اي باغ لا سويت هما يهضروا معانا او بو دو 30 45 مينوت قالنا نديرو دومي تور للرباط، كاين بروبليم في الطياره. هو ديك الطياره كنقولوا واش تهبط ولا ما تهبطش. ديما السلام عندي قصص انا مع الطياير، قال لك واش تهبط ولا ما تهبط. المهم كنقولوا واش تهبط ولا ما تهبطش، توصلنا باسكو بقى كيدور واحد دورات بيزار، كنقولوا واش الطياره غادي تهبط ولا ما تهبطش. واش بقيت مخلوعه كنقول واش الطياره غادي تهبط ولا ما تهبطش. اي فاينالي الحمد لله هبطات في الرباط. رجعنا دونك للرباط. دونك دابا اون اتوندي شي طياره اخرى، ما عرفنا شنو وقع في ديك الطياره. واش قال اللي كيقول طوير، اللي كيقول لك ليسانس، اللي كيقول لك حقه الطوير، اللي كيقول لك حقه ليسانس، اللي كيقول لك اون سي با فريمون شنو وقع في ديك الطياره ديالهم. اي دونك دوكو دابا رجعنا حنا غادي نجلسوا في لايغوبور. واحد قال لك حتى ل3 السوايع غيشوفوا واش يصلحوا الطياره ولا غادي يجيبوا لنا طياره اخرى. جي لامبريسيون راكبه في كار. هاي رجعنا للرباط. مورا هادشي كامل حنوا علينا وداونا للوطيل. هو فاكونس هما لوطيل في الرباط، المدينه اللي انا ساكنه فيها. on est في ميني بوس pour aller لشي اوتيل نباتو فيه ونعاودو نجيو لو لوندومان. وصفار رجعنا الله يغد ليه تاني الصداع والروينه، وشي كيغوت وشي كيشرق وشي كيغرب، ولكن انا بالذات سمية عتقاتني. شكرا سمية. دابا رانا يتصدع كلشي كيعيط باسكو بيرسون تو ريبون، اي اون بليس لو بير سي كيل فيرم لي بورت ديال رايانير هنايا في لايروبور ديال سلا. ils ont fermé leurs portes genre باش ما يعطيوك اوكين اكسبليكاسيون، ما يهضروش معاك، ما يقولوا لك حتى شي حاجه. اي سمية عتقاتني وداتني لو صالون في اي بي. انا je suis sur le cordon bleu. On a tout ça ici, ça a l'air bon. وبعد عناء طويل وصلت لبرشلونة. شدينا فينالمون لو فول à 22h شي حاجة، وصلت فينالمون en Espagne pour ceux qui me demandent لبرشلونة هاديك minuit شي حاجة. donc on va faire inchallah la Costa del Sol, on va faire inchallah les plages de Costa Brava, et en même temps on profite des restos etc ديال برشلونة. هاد لا فيل elle m'a
ديما كتعيط ليا اون دايره ليا شي ايمون ولا شي حاجه بحال هكا ولكن mais je tenais vraiment à remercier mes abonnés. Vous êtes ما فامي فزت اوطاب تخلعتوا عليا سولتوا فيا لقيتوا ليا بزاف ديال الحلول مشيتوا كتقلبوا نتوما على واش غادي يجي لافيون شنو غادي ندير ايتترا فريمون عرفتي بقوه لا جونتيس ديالكم ما بقيت عارفه شنو غادي نقول كلكم سولتوا فيا كلكم هاللي عندها سون ماري خدام في هذا في لو ان دي ا لوفيس ناسيونال دي زايروبور كتحاولوا تلقاو ليا حلول ها اللي باباها خدام تا هو في لو ان دي ا اي جو في دي بيزو فريمون بعدا لايروبور خدموا معنا مزيان برافو عليهم اي جو سوي انفان اريفي اي جو دورمير و انفان درت لي روتروفاي مع اسماء فدرت نتا الصباح حيت في الليل كنت فاتيغي وما كان فيا اللي ندير روتروفاي مع شي حد صباح الخير انفان تلاقيت باسماء enfin après نبغى الطياره تجيبنا et ان شاء الله si tout va bien on va aller à la plage يا بغى الله tout va bien on va aller à la plage. لا كنت في واحد الصهد كاين في بارسلون جو راكونت با السخفه دبنا بالصهد ما يمكنش والحمد لله مشينا لا بلاج كايا سان فرانسيسك. والصيف كامل وانا مصدعاكم بلا تكنيك باش تبوكليو شعركم حتى نتوما الا كانوا عندكم دي شوفو ليس. صباح الخير عليكم صباح النور. j'espère que vous allez bien. donc mes cheveux au naturel درت ديك لا تكنيك اللي كنت وريتكم في لا فيديو لما ما تفرجتوش فيها غنحطها لكم هنا في السوايب باش تشوفوا كيفاش يخرج لكم شعركم هكا. الا بغيتو نتوما تعرفوا على هاد لا تكنيك وتعرفوا كيفاش تبوكليو الشعر ديالكم سيروا لهاد لو اللي نحط لكم هنا. دوزيام جور تحت الشتا قلت لكم هاد لي فاكونس ما هماش وما باديينش على خير. Bon, اليوم il fait très ماشي froid لا il fait très chaud ولكن كطيح الشتا وكاين بزاف ديال الضبابه دونك نو بلايا توداي ياك نو بلايا توداي دونك اليوم صراي تيت شوبينغ اون فيرا. اي دوكو مشينا بيان سور سونتر كوميرسيال دياغونال مارت لقيت بزاف ديال لي زابوني شي 4 ولا 5 ولكن تصورت غير مع واحد لا تصورت معاهم كاملين سوف كتصورنا بتليفوناتهم هذه تصورت بتليفوني دونك عندي التصويره. هاي جينا للأمل شوف دياغونال كسر الفلوس طلعت الحال حيت تحت الشتا اليوم مشينا شي بحال خاصنا نديرو شي حاجه وي هاف تو وشريت صنداله ب 8 اورو سي تو. شنو زعما باش تعاودي مره واحده تيم فيا اللي عاودت انا دونك كتعاود لا جورني بغيتها تعاود هي دقه واحده فيهم بجوج ما شرينا والو يلا زينب شرات واحد الصنادله بواحد السوبر مارشي ب 5 اورو. عرفتوا دوك الصنادل ديال القصب وحده ب 4 اورو وحده ب 8 ما تكذبيش وحده ب 8 اورو وحده غاليه طلعت النيفو من سوبر مارشي الله يرحم بالوالدين هادشي اللي خدينا سينو ما عجبتني حتى حاجه داكشي مي فرانشمون يافي ريان اون بوتيك. ومنين قررنا نشري واحد اللعيبه طيل معينه وعجزنا لقينا لا كيصعب روحنا صافي وقرصونا الناموس البارح دونك اليوم غادي كنحكوا غادي مجرابات سلامه يا ربي اللي شافنا من بعيد وشافنا كنحكوا راه سمحوا لنا راه سمحوا لنا الناموس في الليل مشينا تعشينا في ان ريستو اللي نقدر نقول باني مشيت لبرشلونه فريمون غير باش نتعشى فيه حيت كيعجبني بزاف اللي سميتو ماكينا دي باستا دونك الا مشيتو لبرشلونه سيرو تعشاو فيه فريمون ولا تغداو فيه اللي بغيتو سي فريمون تري بون لي بات زوينين ولو كونسيبت زوين ان فيت كتختار لاصوص هي الاولى ومن بعد كتختار لي زانغريديون اللي بغيتو يكونوا في لي بات ديالك وعاد كتختار لي بات اللي بغيتي سي تري بون. اي تماك تلاقيت بليله ديال تو بور سي فير بين vu que طاقيتك غير بالي علي شحال هادي ما تلاقينا وتلاقينا في برشلونه صافي بليزير المكتب صافي بليزير البوكوسه الاولى البوكوسه الثانيه. troisième jour مشينا لواحد البحر اللي سميتو استراتيت واللي قالت لينا عليه ليلى دايوغ مشينا تلاقينا مع ليلى ودوزنا toute la journée ensemble où j'en ai profité باش صورت الكليب ديال امينيوكس. Et je suis hyper contente parce que كاين الشمس وكاين الصهد وكاين كلشي يعني tout est réuni باش نمشيو للبحر. On vient d'arriver de la plage وكاين صراحه الريح ياك الريح هو بيزونا لا بلاج
كنتمنى يكون عجبكم الكليب. المهم ما عليناش. فريمون سيتي جوست بور لو فن، جو نو برون با او سيريو، ما كناخذش هادشي بصح. في الليل شنو درنا؟ مشينا تعشينا، عاوتاني تلاقينا بليله ديال تو بور سو فير بيل، وتعشينا في احسن ريستورون ديال تاباس اللي كاين في برشلونه بالنسبه لي، واللي هو سيوتات كونتال. بلاتي قبل ما نوريكم الريستو ونوريكم شنو كاين في الريستو، قبل جاتني الفواقه وما عرفتش كي كنديروا نحيدوا الفواقه. الا كنتو كتعرفوا شي وسائل باش كتحيدوا الفواقه خلوها لي اون كومونتير هنايا. الوغ جو سافوار واش عندكم دي زاستوس باش كتحيدوا الفواقه، باسكو لا جاتني وعصباتني بزاف. اسماء قالوا لي باش نمشي الفواقه خاص شي حد يخلعني، خلعيني. كاتريام جور الحمد لله يفزي بو، دونك مشينا للبحر عاوتاني، وديما الغنا في الطوموبيل، ديما الغنا والحيوح، وهذا النهار قررت باش نغني حري. شكرا. مشينا للبلايا اللي سميتها بلايا إل غولفيت، فريمون زوينه ولكن بعيده. شرفنا وحنا نوصلوا للبحر، ترجع الناس خرب مساليه تاعي كسامني سربت الناس بين الناس. باسكو حنا ساكنين في برشلونه، مي كنمشيو للبحوره ديال الكوستا برافا اللي هما اون توكا البحر اللي غادي ليه واحد ساعتين ديال الطريق ياك. منين عييت وقلت بشحال باقي ديال الطريق لقيت 50 ميل. فوالا اكزاكتومون. اي لو بيغ ان فيت سي كو اليوم السبت، دونك الدنيا مطرطقه ولوطوغوط مطرطقه فريمون. لي اسبانيول تاهما خارجين بيان سور دوزو الويكاند ديالهم، دونك فريمون جيسبر كو البحر ما يكونش مطرطق. جو ديزي لو بيغ سي كو طول الموند غيكون غادي للبحر، رجع الناس عاوتاني. دونك ساعتين ديال الطريق. سكو جو ديزي سي كو عامر مطرطق، الهايوي مطرطق بزاف. بس كنبقى لكم مطرطق كنسين ستوري تاعي كما قالت اسماء. دونك فريمون لا كان فريمون عامر بزاف، لوطوروت كانت عامره، الناس كلشي غادي للبحر. دونك فريمون اولي ما نديرو مثلا ساعتين درنا 4. سي ان اكزامبل، ماشي هادشي اللي درنا، مي زعما سي سا. مي بون صراحه صافالي لكم، شوفوا معايا. الوغ كوم جو مونطري، ملي كتكون غادي للبحر كتكون دايز من دي باساج بحال هكا فاصل البحر، اي ان ميم طون واحد الوقيته كتدخل في ان تروك مظلم باش دوز. اي دونك ملي كتخرج من هاد الظلمات كتخرج ريغاردي في البحر اللي كنا فيه. سي جوست مانيفيك صراحه، ترو بو. ولكن خصك تجي الصباح، تجي الصباح باسكو شي الشمس بكري. مي في لو روتور ديما لا فاتيغ، وديما علينا كنرجعو ناعسين ولا هي كترجع ناعسه. لو لوندومان ثاني كان الجو زوين الحمد لله. دونك عاوتاني مشينا للبحر، وقبل نمشيو للبحر كنا كنهضروا هكذا على لي طالون ديال موديل ديالي في الكليب. كنت لا ما موديل ما والو. الخير صباح الخير، جيسبر كو فوز الي بيان. عاوتاني لا بلاج اليوم، مي صراحه ما كاينش شميشه اليوم، واخا الغيام ولكن صاد. اي جو فولي اوسي فو ريميرسي على التفاعل ديالكم مع لا فيديو ديالي ديال لا الناس كدير كليبات ديال امينه. سيتي فريمون زعما بور ريغولي، مي عجبكم اي سا ما في ايبر بليزير فريمون. كنت كنقرا لي كومونتير ديالكم عليهم كاملين وجاوبت عليهم. احسن حاجه هي كانت كتشطح في البحر، بحر عامر ما فيها حتى شي واحد، ما شاف فيها حتى شي واحد. باغ اكزومبل داك لو كليب ما كانش نكلي نطورنيه في شي بحر في المغرب، باسكو شحال كلشي داير فيك ملادي يوتيوب مع وحدين اخرين. الصراحه سي سا لو بلوس فريمون. زعما تقدر تقول تبان حمق، حتى واحد ما غادي يتسوق ليك، دير اللي بغيتي، دير تشقليبه فريمون حتى حد ما كيدور يطلع عليك شنو كدير اصلا. سي بور سا كو جو مو سي سونتي اليز في الزنقه. الوغ كو صراحه زعما ملي كنخرج نتصور هكذا في لي غو ديال الرباط ولا هذا، صراحه جو سوي جيني باسكو كلشي كيبقى يقول ويلي مال هادي شنو كدير ولا شحال، غير تصويره.
Alors imaginez comme alors si jamais je tournais le clip ولا شي حاجه ça serait pire. دونك لا هنا tu vraiment هانتا كنهضر معاكم ترونكيل حتى ما كيشوف فيا حتى ما كنقول مالها الحمقى. اي بي اليوم معايا انفيتي سوربريز كتشوفوه معايا في انستا ستوري حتى هو. شوفوا شكون جا. ماما نو باباراتزي. مني كنوصلوا لابلاج كنتمشاو عاوتاني يعني بحال كدير سبور شويه. اي هذا البحر اللي مشينا ليه سميتو كايا ترومال. الوغ باش نوصلوا لابلاج كنضربوا تماره كتسارى هكا بحال في ام تيت فوغي عاد كتوصل للكايا. لو لوندومان رحلنا من برشلونه لاكادير. لا كانت لا شنو هذيك القريه كوليرا ولكن كانت غير في الطريق حيت ديك كوليرا وفات فكرتني في الله الوطن الملك اللي مكتوبه في اكادير داكشي قلت رحنا لاكادير. فينالمون شدينا الطريق ومشينا لبنيدام اللي بعيده تقريبا بواحد 5 سوايع ديال الطريق على برشلونه. ولكن ملي وصلنا لبنيدام لا كونيكسيون كانت عيانه ما كنتش كنقدر نحط لكم لي ستوري كما كنبغي. Hello, j'espère que vous allez bien. Je sais que غبرت عليكم وغنغبر عليكم parce que j'ai l'impression que l'upload هنا في بنيدام ما خدامش مزيان. Donc quand j'essaie d'uploader une story ما كدوش حتى جيت لهنا ولقيت الويفي. Et donc je pense que c'est aussi ton cas. هي نسات كتشوف المنيو نسات صافي. Never mind. كاش كيسحاب لي اسماء فيها بزاف من كرته اليوم. تليفوني بدا شارجي ما لقيتش شارجر سي نورمال. دريه صغيره ليليا فيها الجو والتليفون وقنط. نقدر نقول بلي بنيدام عجبتني حيت سي اون بوتيت فيل سامبا بالنير زوينه فيها بزاف ديال المغاربه. عجبتني ولكن الماكله ما يمكنش كاع. مع بنيدام معروفه بلي زانغلي هما اللي كيجيو لها بزاف دونك كتلقى الماكله الانجليزيه الفطور الانجليزي يعني كتلقى فيه السوسيس واللوبيا والبيض الزبده بالبيض ماشي البيض بالزبده فريمون داكشي ترو غرا ناضوا لي بزاف الحبوب فوجي داير. والماكله كانت كتجيني ثقيله بزاف وانا ما مولفاش ديك الماكله. باغ كونطخ كانت عزيزه عليا ناكل لاكلاص بالليل. لي ماتيني في بنيدام جينيرالمون شنو كنت كندير كان كيعجبني نهبط لا بيسين باسكو لا بيسين فريمون كانت زوينه. واحد النهار زغبني الله هبطت لا بيسين وقلت لاسماء جيبي لي نضاضر الماء عافاك باش نعوم. شوف شنو جابت لي البنات. اسماء طاقاتني قالت لكم باش تجيب لي نضاضر قلت لها جيبي لي نضاضر باش نعوم في لا بيسين. شوف شنو جابت لي عندي الغطس الغوص. ميرسي اسماء فريمون. لو سوار خرجنا نتمشاو شي شويه اي اسماء ديسيدي انها دير لي تريس في الشعر ديالها فريمون سيغ زوينين. جو بونس كيديروهم واحد 20 اورو وفيما كتزيد تقريبا في بنيدام كتلقى هكذا بنات كيديروا هكذا دي تريس. كتقصحي شويه كيكاو اللي بغا الزين شوف كيقولوا اللي بغا العسل صبر على قريص النحل. لو لوندومان كان الجو خايب كان الشتا دونك ما درناش غران شوز. مشينا كندورو ان بتي بو ومشينا لو مارشي ديالهم ما فيهش غران شوز. المهم فيه دوك الكسيوات هكذا كتقدر تلقى كسيوه زوينه ب 15 اورو ايتترا. داير خديت واحد الكسيوه بيضاء من تماك. اي في الليل الموت ديال الضحك فيش بيديكور. اسماء يلا هبطي رجيلات. فيش بيديكور امبوسيبل نديرها انا كنخاف. هاو يدير لو لوندومان تاني شتا خيط من السما. كنا باغيين نمشيو لان بارك داتراكسيون باش نلعبو شويه انجويو شويه لي فاكونس ولكن رجعت للدار وتفرجت في اون سيري جين ذا فيرجن. Hello, de retour, je suis en train de mater une série. Je regarde Jane the Virgin parce qu'en fait, مشينا سميتو
ان بارك فين كيديروا لي مانيج وداكشي كان واعر صوف كو الشتا اي حابسينو لو سوار ضربنا دويره والسلام. الله يرد لي عاوتاني الجو عرفتوها خايب الشتا لا ماشي الشتا العاصفة. شوفوا الشتا سمعتوها كلشي داخل كيجري هاي تسريني نتوكو غاد ساعة ناري الرعد الله لا في الاخر درنا شي حاجه كمان مشينا لاليكانتي سي اون بتيت فيل اللي قريبه بزاف لبنيده ومشينا نشوفوها اكوا il ressemble فرانشمون زوينه. Et le lendemain, Terra Mythica, un super parc d'attractions en fait. انا عجبني اسمع ما عجبنيش بزاف مي انا عجبني بزاف فريمون فزكت في داك البارك داتراكسيون لعبت تبرهشت ضرني عنقي تبليسيت في عنقي ضراتني ودني درت كلشي داك البارك داتراكسيون. هاي احنا وصلنا لتيرا ميتيكا سي ان اسباس دو جو بحال داكشي ديال ديزني اكسيتيرا جايين نلعبوا ولكن شوفوا اصحاب اللي مورانا يعني غادي حتى الشتا سي سيغ ومعلمونا قالوا لنا راه غادي نسدو ملي غطا الشتا فوالا هادي واعره بزاف درناها وقيله شي 3 فوا تالمون واعره كتطلع امني كتهبط من عاود ديكم واحد فش كي دايره بالما جميله جدا ويلي شوفوا حالتي مره واحده لاتراكسيون كل فاز كاع ما يمكنش واحد لاتراكسيون كتهبط في الباطو في واحد بزربه ومن بعد كيدير لك الماء باغ كونطخ في وحده من لي زاتراكسيون اجي دادوش كرعلوش دادوش يلا ماما درت حتى هادي مي هادي ضراتني في عنقي صراحه حيت كتردخ بزاف. وصلنا لهاد لاتراكسيون مي ان سي با شنو واقع فيها باسكو شي واحد حبسوها ومشاو كيقلبوا على شي حاجه ما عرفناش شنو هي دونك لا اون اي اون تران داتاندغ قولوا لنا شنو واقع. امبوسيبل ندير هادي زي صعيبه شوفوا
هاد لي فيل داتونت سي بور دي فيلم 5 دي. الوغ دخلت انا لهاد الفيلم اللي هو بيغات فريمون زويون بزاف، كيركبوك في واحد الكراسه اي ابري كيبقاو يسوفليو عليك جونغ لي ديناصور ماشي لي ديناصور يا ربي لي سيربون باردون. دخله بور انفو دايره واحد 35 40 اورو. لعبنا مزيان ومن بعد مشينا نتغداو في واحد لا بيتيت فيل اكوتي اللي سميتها التيا واللي جاتني انا بحال اون فيل فونتوم. Alors j'ai l'Altea mais on dirait que c'est une ville fantôme tellement il y a personne, il y a rien. حوان سادين je vais vous montrer. Regardez. ومن بعد رجعنا لتيرا ميتيكا عاودنا لعبنا تهدينا ومن بعد رجعنا نعسنا. لو لوندومان قررنا انا واسماء باش نمشيو لان سونتر كوميرسيال. الوغ جينا لواحد السونتر كوميرسيال بعيد ب 17 مينوت على بنيدان 14. شوفوا الفرق كاين دي هادو واش دي غونفلابل ولا سي ان بارك بور لي زانفون. سي ان بتي بارك الفوق. Alors je ne savais vraiment pas que la marque ديال Ardell اللي كدير الفول سلاشز وداكشي كدير اوسي دي باليت وعندها زعما ميك اب ديالها. Je vais essayer de vous montrer la palette à quoi elle ressemble, voilà. Après chez L'Oréal, je vois que Kainin a les nouveautés, les chocolats, les liquides mat. Je sais pas, je vais en tester un ou pas. Genre bon fil d'Ibeda. Alors, ها هما les swatchs ديال دوك les rouges à lèvres ديال L'Oréal اللي هضرت لكم عليهم. Par contre, كيتلصقوا في الفم. Je vais vous montrer واحد فيهم درتو. Alors voilà, j'en ai essayé un, mais ça colle trop. Ça colle trop, ما نقدرش عليه الصراحه. راه هذا مات. مي ترانسفير ما عرفتش، المهم كيتلصق. درنا تسارينا شنا شويه شنو كاين، مي ما شريتش غون شوز نون بلو، ما جانيش كاين شي حاجه. اي لو لوندومان روتور لبارسلون، كنا وصلنا شويش في الليل معطلين، دونك لا ما وصلناش معطلين، وصلنا في العشيه. دوكو مشينا ان سونتر كوميرسيال اللي سميتو ليلا، درنا شويه وتغديت ورجعنا نعسنا. لو لوندومان مشينا عاوتاني للبحر اللي فريمون عجبنا اللي هو كايا ترومال. عصرنا مزيان اي بي جو بونس من بعد دزت لسيفورا خديت ان انتيسيرم اللي عاد كنجربو اللي ان فيت انا دايره اليوم دايوغ، واللي هو لو بورن ذيس واي ديال تو فيس. الوغ جاني زوين بوغ انفو، سوف كو جاني طاقت احسن منه، مي حتى هو زوين. On était super contente de le trouver في Sephora parce que ملي كنا مشينا لوطر سيفورا en fait ياك ملي كنا مشينا في الاول كان ما كاينش، انا كنت كنقلب عليه et مني جيت دابا لقيتو عجبني الحال donc j'en ai pris un. Et franchement, il est très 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 bien pour celles qui veulent l'acheter. Anna, j'ai pris la teinte natural beige. Normalement, كنت باغا ناخذ le warm beige mais il est out of stock donc خديت le natural beige et كتبيعو اسماء accessories shop pour info à 390 dirhams. Et le même soir, كليت japonais, j'en avais très très envie, كنت شهيت وتوحشت الماكله ديال الجابون. دونك مشيت كليت japonais في بلاصه اسبانيا في برشلونه. Et après vraiment des voyages très très vite كاينين شي يامات ما تورنيتش فيهم كاريمون دي ستوريز، دونك غادي يبانوا لكم بزاف ديال الايامات ناقصين. الايامات اللي كانوا فيهم لي ستوريز راني هما اللي كنعاودهم لكم دابا، كانوا بقاو غير كيلكو جور. كانت اخر مره مشينا للبحر هي هذيك ديال كايا ترومال. ابري مشيت ان تي بو الكورتي انجليز، ان تي بو بلاصه اسبانيا، ان تي بو لي ماغازان باش نشري بيان سور لي كادو للعائله ديالي. Tenía pero hace tiempo, ahora ya no tengo nada. مشينا حتى واحد النهار ملي ما صورتوش جو بونس، مشينا لا روكا فيليج، سي هو واحد الاوتليت اللي بعيد على برشلونه بواحد الساعه، ولكن الصراحه ما لقيتش فيه شي حاجه زعما تري تري انتريسونط. يلاه خديت واحد الصاك زوين المامير من لا ماركوتش. مورا ما تاريت في بلاصه اسبانيا وقضيت اشغالي، تلاقيت بلا جولي يوتيوبوز ماروكان اسوارا وتغدينا انصامبل وخدينا قهوه انصامبل وصلنا انصامبل et ça s'est très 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 bien passé. Et donc là du coup je suis en train de faire quelques courses هنا في Barcelone vu que رجعت لبرشلونة et je suis في بلاصه كاتالونيا. الوغ انا مازال في برشلونه وتلاقيت بواحد البيوتي اللي عزيزه عليا بزاف، نتوما تكونوا عزيزه عليكم بزاف. اسوارا
in Barcelona together. I'm so happy to see her. انا غزالة. بزاف We know. وفي الليل كانت اخر ليله غادي ندوزوها في برشلونه، كلينا بيتزا انا واسماء ودرنا تشالنج ديال روعه بيوتي. روعه بيوتي هو التشالنج ديالك كيف قصيره ضعيفه. ممكن نطلع لك. Ça fait c'était le dernier soir et puis le lendemain retour ختمتها ختامه مسك احسن ماك فلوري احسن ماك فلوري في لايروبور ديال خيرون باسكو كنت ركبت من خيرون ماشي من البرات ديال برشلونه ركبت من خيرون باسكو هو اللي كيدير لي فول للرباط. انا هادشي كامل علاش نايض وعلاش خديت هاد لو فول سي باسكو تو سامبلومون سي لو سول فول اللي كاين من الرباط لبرشلونه ماشي من كازا لبرشلونه كان فيه اللي يمشي لكازا دونك بقيت ناخذ من الرباط اي دونك كاين غير رباط خيرون غابه دونك صافي رجعت الحمد لله. لو روتور سي تري بيان باسي الطياره ما وقع ليها حتى شي حاجه ما تعطلناش وصلنا في الوقت وصلت للدار ورجعت لكم ولي ستوري ولي فيديو اي صافي سي على لو فواياج هنايا. جيسبر نكون عيشتكم شويش من داك لو فواياج اللي انا عشته. الا بغيتوني ندير لكم اون فيديو اول على لي زاشا اللي درت هاد المره في برشلونه وفي بنيدورم قولوها ليا اون كومونتير كومسا نديرو لكم واخا ما شريتش غران شوز مي لا بغيتو ندير لكم كامل ان اول نديرو لكم. ما تنساوش خليو ليا تامز اب الا عجبتكم هاد لا فيديو. ما تنساوش خليو لي كومونتير ديالكم حيت عزيز ليا نقراكم. الا كنتو مازالين ما مشتركينش في القناه ديالي اشتركوا دعموني ديروا سبسكرايب للقناه وصافي وندير لكم انا بوسه كبيره ونقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.